اوه، اول مرة باش نكون لنا. يلا gamers، مرحبا الناس الكل، معكم عثمان في فيديو جديد. اليوم باش نعمل حكاية spéciale او الحكاية تنجم تروج ولا تنجم. المهم اليوم باش نعمل حكاية spéciale، باش نوريكم كيفاش تعملوا ال fidget spinner هذه. انا عملت هذه اول مرة first try، عملت fidget spinner هذه بالفلوس. عملت، تنجم تعملها. انا عملت هذايا النوع ال normal، ما هو هذايا النوع ال normal نتاع ال fidget spinner، وعملت النوع هذا، عملت النوع هذا تاع ال fidget spinner هذه. اما هذايا هذه اسرع اكثر برشا معناها. المهم باش نوريكم اليوم كيف تصنع ال fidget spinner ب20 فرنك على الاقل. حكاية والله سهلة ياسر. امس دوبا ريت الفيديو كيفاش يعمل fidget spinner، قلت علاش ما عملش version تونسية. باهي، اول حكاية هذوما ال matériels اللي لازم تستعمل، لازم ترسم fidget spinner نتاعك، لازم ترسم ال fidget spinner. لازم الوحدة متاع الكوكا boîte، معناها انا عملت زوز fidget spinner، انا بقى لي كان هذه باش نرسم فيها. لازمك ال boîte متاع كوكا، كوكا sponsor me please. حاسيلو لازم الوحدة متاع الكوكا هذه، مقص، لازم ستيلو متاع صبورة، اسرق من ال classe متاعكم ولا اعمل اللي باش تعمل، colle قوي، pince، واحدة متاع ورقة معناها باش تشد الورقة مع بعض. أول حكاية شنو باش نعملو؟ باش ناخذو الرسمة نتاعي، باش ناخذو الرسمة نتاعنا هذه والوحدة نتاع الكوكا، باش ناخذو زاد ستيلو. المهم بعد هذا الكل باش ناخذو ال fidget spinner نتاعنا، ناخذو هذا ونعملو هكا، نحطوه كيف هكا. خد بالكم تجرحوا ايديكم by the way. تاخو ترسم الرسمة هذيك نتاع ال fidget spinner، شي ما كفاية هذايا باش يتمسخ، ما يهمكش، المهم تجيب قد قد. وبعد كي بعد ما تكمل الرسمة، oh my god، ظهرت كيما الحكاية اللي نعرف. المهم بعد كي باش ناخذ المقص نتاعنا، ناخذ المقص نتاعنا وباش نقصوا ال fidget spinner هذه، قصها carefully. رد بالكم ترجعوا يديكم مرة أخرى خاطر ياسر sharp معناها الوحدة. yep، بعد ما تكمل باش تتحصل على الحكاية ذي لازم papier mouchoir، لازم papier mouchoir باش تمسح بعد الحكاية هذا. رد بالك تقدي يديك كيما انا امس نقدي بداية، نمسح بداية اني تجرحوا معناها. المهم بعد ما تكمل تمسح تتحصل على الشكل هذا، اوه مش normal. المهم تو باش تاخذ ال colle قوي، تو ال colle قوي هكا ولا باهي. باش تاخذ ال colle قوي وتلصق ال fidget spinner الورقة هذه من بعد هذايا ساعة. بعد ما تكمل هذايا الكل، تاخذ هذيا معناها، تاخذ تي الورقة هذيا وتاخذ احي oh my fucking shit. باهي، تاخذ هذايا، ناخذ ال colle. باهي، باش نحطو هكا في البلايص هذوما في هذي كيما قاعدين تشوفوا، يعني هكا. بعد كي ناخذ ذي بالطبيعة ونلصقوها. كمان كمان، move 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 move. المهم بعد ما تلصقها باش تتحصل على الشكل هذايا المهم تاع ال fidget spinner منها هكا، وال fidget spinner هذه معناها. بعد كي باش ناخذو هذه ونجيبو سكينة، نجيبو سكينة، نسيت ما جبت سكينة، نديرو واش بعد. المهم جبنا السكينة، وبعد كده باش ناخذو هذيا ونقصوها. Oh my fucking god. المهم نتاع worth معناها باش تنقب هذيا، باش تنقبها معناها نجيبو ورقة ولا حكاية باش ما نقبوش البيرو. بعد ما كملت ناخذ هذايا لقيتوها طاولة حامة تقوى النقبة دي. شهر بعيد وتلقاو هذه ال fidget spin وكل شيء كل شيء والسكينة بالطبيعه. المهم بعد شم في ريحه الشياط. المهم بعد ما ناخذ ذي كلهم بعد تو اظن كل نسيت ما قلت حكاية، لازم تجيب شعبه، لازم تجيب جعبه نتاع ستيلو كهو الاخرى لازم تجيب جعبه نتاع ستيلو ما حاجتكش بها فارغة يعني كل شيء. هذه خاطر الحكاية المهمة اللي باش تخلي لك ال spinner تدور في ديك، معناها هي اصلا هكا ما تنجمش تدور في ديك وتقول كيفاه باش دورها. المهم تاخذ ستيلو ازرق نتاعك ما تعديش باش تدورك. المهم تاخذ هذايا ونقصو تريف تريف معناها قد هكا نقصوه تريف. المهم وين مشيت؟ هو المهم انا قصيت برشا نقصو نعاودو نقصو بعد. حطو وضع تو ندخلو الشربيت، ندخلو الوحدة نتاع الستيلو لنا هكا وين بالطبيعة كي نطبط واللحام. المهم بعد ما تطب لنا هكا امين خفيفي commented on your photo مريقل امين باهي. باش نصغر في هذيا بالطبيعة. نقطة يا معلم. باهي كملنا تو من هذيا، كملنا تو ال fidget spinner وامورنا مريقلة باش تولي كيما هذيا، باش تولي كيما هذيا انت والاشكال اللي تحب تعملهم ريتها. باهي تو باش ناخذو اللي باش يقديلك الدنيا الكل اللي هو هذا واحد نتاع ستيلو. المهم نقعدو باش تاخذو هكا تعوجو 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 شحال بعيد تعوج تعوج تعوج. المهم ما تخليهش كي معوج على الاخر خاطر باش يطب فك النقبه هذيك شحال بعيد باش ما يقديهاش معناها ما يوحلش. What the fuck. المهم تو باش ناخذو باش نقصوها معناها هذه. تو نجيبو ال pince بالطبيعة ونطبقو هذه. بعد ما تنحى باش ناخذ اللي هو هذا apparemment مش تخدم خاطر معوجة. المهم باش ناخذو هذا وتدخلو لنا، تدخلوها لنا هذه لازم تشدها بكل خوي. وصلنا ال partie هذه حاطين هذه ناخذ بكل خوي مرة أخرى ونقديو معناها ونلصقو الجعبة في ال fidget spinner معناها نتاعنا ال fake fidget. با حطينا الجعبة هذه تشيح في الواحد، نحطو هذا قادي ومن بعد كل شيء، بعد كل شيء واش باهي خلوه هذه تشيح ونطبو الامين. مونتا رزاق commented on your photo موهر. المهم بعد ما تشيح خليوها انتوما تشيح، انا ما عنديش طول في بال كيما نقولوها اللي تاخذوا النقبة انت ولا الالوان نتاعك، تحب تاخذ ازرق اخضر احمر اصفر ما يهمكش، انا نحب الاصفر. المهم تحاول تطبوا بالوحدة يعني تطبوا بالوحدة carefully وتولي عندك ال fidget spinner نتاعك يا ولاد. تولي عندك ال fidget spinner نتاعك تدور، هذه اكثر وحدة تدور معناها. المهم تنجم به باش نوريكم trick اخرى، هذه بونوس معناها كيما هما يقولوا. واللي اذا عندي ثلاثة fidget spinner هنا معناها عندي هذه وعندي هذه وعندي هذه. هذه اول واحدة، هذه first اول مرة نعملها جيت fail مش normal اما باهية. المهم بدينار معناها نقول لك هذوما كل قد يعملوا دينار متاع الكوكا كولا باش تشربها وبالطبيعة معناها فما منفعة. والورقة papier شو اسمه هي فيشة، قول امشي للمكتبة قول اعطيني فيشة متاع 60 فرنك ولا 20 فرنك الفيشة، وجعبة متاع ستيلو، اي ستيلو مطيش في الدار، و colle تسلف كله عند ابوك، واحد ستيلو pince مقص كي ما عندكش مقص نتوما ياسر فقري، وش اسمه هي هذا اقلام رصاص باش ترسم ال fidget spinner نتاعك تكلكلها على ال écran. And that's it يا boy. تو واو لا نوصل الفيديو، مساو تعملوا like و share و subscribe، بارتاجيو مع اصحابكم الفيديو، خاطر بالرسمي خسرت انا فلوس زاده fidget صحة علي شماع. لازم تعمل ال fidget spinner دي بالرسمي، حكاية worth it على الاخر، خير ما تشريها من 10 دولارات، تقعد تصرف في فلوسك. انا déjà جايتني من عند صاحبي زياد الازرق، dédicace صاحبي زياد الازرق اسمه على اسم بابا الطبيعة، باش ان شاء الله يبعث لي fidget spinner. المهم ما يهمناش، سيروا تعملوا like الولاد، بارتاجيو مع اصحابكم وتقولوا لهم واه شوف الولاد ده يعمل fidget spinner انت ما تنجمش تعمل واه. هذا بالرسمي برشا عباد، اقصد تو عندي فوق 30 commentaire fidget spinner fidget spinner fidget spinner صح الولاد. المهم بالرسمي خلينا نوصلوا 1005 نفوتوا معناها في الصلاعه هذه، خاطر بالرسمي فما برشا فيديوهات جايينكم على قريب، وباش لازمنا معناها نوصلوا nombre d'abonnés باهي في السلاعه، مثلا نوصلوا 10K علاش ليه، معناها nothing is impossible. نحن اصلا في الشهر رجعت نخدم فيه زدنا جيش 300 abonnés في الشهر التالي. المهم ما يهمنيش هذا الكل، ما تنساوش تعملوا like share subscribe، peace out my peace.